Fish. Fish. ماما، هذا وهذا العاني. بعد fish. Oh my God، سيارة. أول شي هاي finger، أنا هم الكاتشب. اديني finger بعد. اديني عصير. ها؟ اديني عصير. اديني عصير. أنا عصير ولا؟ okay تمام. بارد؟ No. Yes sir. ماما كملتوا اكل؟ يلا تعالوا، عندي لكم مسابقة. وهاي فيها جائزة. اللي يحلها ياخذ الجائزة. هذا جبت لكم كركه صغير. اللي يسوي حفرة بالمي اعطيه $50 يسوق فيها اخر جاية للمحل، $50 يسوق، بس اريد يسوي حفرة بالمي. لا لا، من يقدر يسوي حفرة بالمي؟ يقدر؟ يلا روح اقعد هناك، روح اقعد هناك. يلا ماكو حفرة، هذا مصري، هذا مو طين، ماكو حفرة. يعني المتسابق الاول خسر، اكو واحد بعد يقدر يسوي حفرة؟ منو انت؟ تقدر؟ اذا ما تقدرون انا اسويها واخذ $50. هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو هذا؟ هاي شنو؟ لحظة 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 لحظة. انت حفرة، سويت حفرة. اي صحيح، هاي صدق حفرة. هاي صدق حفرة. هي حفرة. هي 51. لك 51. لا لحظة، okay okay. لا لا، هي صدق حفرة. لحظة لحظة لحظة، هي صدق حفرة. طيني طيني، هي صدق حفرة. تراوينا اياها؟ اي صحيح. لا شنو وين حفرة؟ هي حفرة بس هاي فيها غش. هي حفرة بس فيها غش. زين يستحق، زين يستحق $10. 50. 10؟ 50. مو صدق حفرة. انت حفرت؟ اي. لا okay okay okay، حكم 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 حكم. الناس بالتعليقات كتبوا لنا زين يستحق 50 لو يستحق صفر. صفر. 50 لو 10 مثل ما انا اقول. 50. راحت ال 50، راحت. لا خلاص خلاص، ننتظر ننتظر الحكم. okay نلعب غير لعبه، نلعب غير لعبه وننتظر الحكم. هسه خليني اجيب لكم، خليني مجال شوي نلعب، خليني اجيب لكم مسابقة. اسوي لكم مدرسه. جبت لكم اللعبة الثانية، لعبه الفينس. 50؟ هذا 50 او 50، بس هاي ما فيها مشي. okay. هاي كلينكس. اي. منو يطبقه بالمي ويطلعه من بلد. اللي يقدر ينفذ ليش النتيجة. ياخذ 50 محل الالعاب يروح يشتري $50. ما تقدرون؟ انا اسوي. يلا من يقدر؟ اني. Okay يلا. تقدرين انت؟ اي. تقدر انت؟ انت الفزت ذي الساعة، خلينا نشوف تقدر ولا لا. مثل الدومنة الفايز يلعب اول. بس كبرها. هاي مثل الدومنة الفايز يلعب اول ماكو بعد. هاي لا خسرني 50 الا. لا يابا لا يا 50. هاي تتبقى 50. شنو هاي؟ كلها مي. لا ما في. تقدرين؟ تقدرين تسويها؟ صعب. صعب. هذا الكلينكس. يلا عيني تفضلي. شنو؟ يلا. شنو قاعدة تسوي؟ هلا ولك راحت ال50. شنو هاي؟ حطيت؟ حطيتها حطيتها وراحت ال50. اي ما كشفت. لا هذا هم غش. هذا هم غش. انا بحث. فوتي بعد. بيسي افوت بعد. هاي ناشفة. لا اخذ 50. انا اخذ 50. لحظة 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 اكو قطرة. اكو قطرة مال مي. لا لا هذا هم غش، هذا هم غش، هم 10. لا لا 0. هاي لا لا تسوي لي نفس المشكلة. لا تسوي لي نفس المشكلة. بس انا اخذ 50. لا لا لازم الناس تقول. يلا الناس يقولون، هاي صار مسابقتين الناس يقولون، هاي كم ورطة؟ 0. ده السما 0. 50. سما 0. وقفوا لي بهاي يقول لي 0. سما 0. اجيب لكم اللوك. يلا. شوفوا الشيء بندعها بس اكو ما يسوي بس بندعها. اليوم عندنا مسابقات مائية وجبنا هاي النفاخات الصغار هي تصير مال مي. هاي طريقتها. بي كلش هواية. هاي طبعا هي شي نفخها. وراح نسوي بيها مسابقات مائية. هيك. وهاي كملناهم مجموعة جيدة من النفاخات. وهاي المسابقة الجاية يخلون النفاخات تدخل بالسلة اللي راح اخليها برا. خلي نشوف من يفوز، تابعونا. المسابقة الثالثة. شنو هي؟ دورت. هاي نفاخات. هاي ذي. وانا راح اخليكم السلة برا. كل من عنده 10 نفاخات لازم يطبوها بالسلة. ونشوف من يفوز فيكم. في واحدة؟ يا هاي؟ روح اقعد هناك. روح اقعد هناك، خل اعطيك اياها. ابو 50؟ يلا. ابو 50؟ لا ماكو فلوس. خلصوني صارت $100 يجوز. ودقها صح؟ قولوا لهم 0 يا معودين. المسابقة مالتنا النفاخات الصغار المفروض لنا 10 نفاخات المفروض وضعوها بالسلة، بس راح نسويها 5 مو 10، على مود 5 تصير بهذه و5 تصير بالمسابقة اللي وراها اللي هي مال البيسبول. وراح اخليكم ويا هنا كلمة 5 نفاخات ونشوف يا هو اللي يفوز يقرب اكثر. يلا من يبدي؟ اي واحد. يلا كل واحد واحدة يلا. 0 1. يلا 1-0. زين غلط 1-0. 1-0 زين. يا 0. يا 0. يلا سما. 3-0. 3-0. يلا 4-0. 4-1. يلا خلصت المسابقة 4-1 فازين. وخلينا ننتظر المسابقة اللي وراها. خلينا ننتظر المسابقة اللي وراها بالبيسبول. يلا سوي اللي وراها. يلا المسابقة اللي وراها مسابقة البيسبول. هذا مضرب البيسبول. زين راح تجيني، زين يجي يوقف هنا ويضرب الطابة اللي تشمرها سما. إذا ضربتوها تعاونتوا وضربتوها تاخذون نقطة، ما ضربتوها أنا اللي آخذ نقطة. okay زين، أنت ورا السلة توقف. وقف ورا السلة. زين هاي. يلا. أما تاخذون نقطة أو أنا آخذ النقطة. أنا آخذ. سما شمري لي إياها على كيفك إذا تقدري حتى تفوزون. لا لازم يضربها، إذا ما ضربها أنا آخذ نقطة. أوه 1. هم 1 أنا 0. 2-0. 2-1. ما ضربها. 3. هم 3 أنا 1. 3-2. 3-2. 3-3. 4 وأنا 3. هم 5 وأنا 3. 5-4 أنا 4. 5-5 قد بعد. okay 5-5 تعادل 5-5. أنا 6 دولي. أنا 6 وهم 5. 6-6. 6-6. الفاصل آخر طابتين. 7-6 ولو تعادل الآن يفوز. والله وجهكم هاي ما فيها جمهور، ما فيها تعليقات، انا غالب. انتظرونا بفيديو الاخ باليوميات زين. لا يوميات سما.